السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يا رب تكونون بألف خير. ورجعت وياكم بموديل جديد، موديل روعة للمناسبات. هذا الفستان جديد معروض للبيع. شوفي لي تفاصيل الفستان. الردن أسود وبيه بزمة، لاحظي لي البزمة مالته. إذا حابة تحجزين هذا الفستان فهو معروض للبيع، وإذا حابة نشيل لك الردان عادي نشيل لك إياه إذا تردين تشترينه. شوفي لي جماليته. متابعيني هذا الفستان جديد، يعني ما مأجر. راسليني واتساب وحجزي أي موديل يعجبك من الموديلات اللي جاي أعرضها. شوفي جماليته، قمة الروعة. وعندي بعد فساتين موديلات أروع وأروع، أيضا معروضات للبيع والإيجار. إن شاء الله أصور لكم، تابعوني. متابعيني الغالين، شكرا على كل من يعلق تعليق إيجابي، وأتمنى دعمكم للفيديوهات بقلب وحركة الإكسبلور حتى تصعد الفيديوهات على مود الناس تتابع أكثر شنو جاي أنزل جديد من مشغل الملكة الخياطة وتزيين العرائس. أريد منكم هذا الفيديو يصعد أزيد وأزيد باللايكات، لأن وجودكم ولايكاتكم ومتابعاتكم تسعدني وتحفزني أنشر أزيد وأزيد. طبعا ساعات مالي خلق أنشر، بس من أشوف تعليقاتكم الحلوة والإيجابية اللي تحفزني أقوم أنشر لأجل عيونكم. ربي يسعدكم ويفرحكم مثل ما جاي تفرحوني بهاي لايكاتكم الحلوة وتعليقاتكم الحلوة، ودمتم في حفظ الله ورعايته.